يلا طلعوا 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 الهيزي طلعوا. كاين شي ميكرو؟ الحافلة غتغسل على عود البروان، نقدروا الغرض مع الدراري، ما كاينش مشكل. عارفين الحافلة كتغسل على عود البروان. يلا كلشي معانا. وسياري صاحب. بغينا كلشي يوقف معانا، كلشي يوقف معانا، تصوروها مزيان. ايوا فرصة تو ما توقفوا كاملين. اللحية نور، اللحية نور. ولا الخوص نور. يلا السيد عبدو معنا، نعطوا الثقة الفنان الكبير ديالنا السيد عبدو. وسيادي صاحب. سيادي صاحب. اليوم بصفتي نكافه في مدينة القنيطره جيت نمثل القفطان المغربي ونشرف ونمثل كاع النكافات ديالنا ديال القنيطره، ونشرفوا الحضور الكريم بلباس تقليدي محض اصيل، الاصالة المغربية. انت شحال من عام عندك في هذا الشيء ديال النكافات؟ دابا جاية تقريبا 12 سنة. 12 سنة. 12 سنة. وكي جاك هذا المهرجان ديال اليوم ديال بما القنيطره؟ انها 12 سنة هي اصلا واخده خبره كبيرة في مجال الخياطة، كنت كندير تصميم وكنفصل القفطان وعارفه étape par étape مناش كيبدا حتى لاش كيسالي كاع المراحل ديالو، وهذاك الحب هو اللي خلاني مشيت للنكاف باش ما نفقدش القفطان، نبقى دائما في القفطان. يعني نكافه مصممه، تبارك الله عليك. واعرة واعرة la princesse orientale اللي لعبتها على les robes ديال princesse، وحاولت ندخل فيها ال traditionnel ديالي. تبارك الله عليكم، توفيق ان شاء الله. فهذه شهادة تقديرية اللي هي top styliste، طبعا شهادة المصممه المتميزة سفيرة القفطان المغربي اميمة بغداد كافتون. مرة أخرى أيها الحضور الكريم، تحت ثقتكم أميمة بغداد. أميمة بلعاتي، styliste modéliste، بغداد كوفتون. هذه كانت أول تجربة ليا اليوم في كوفتون كينيترا. في حقيقة تجربة اللي كانت كبيرة كوني أصغر مشاركة، أصغر styliste اليوم. من غير اليوم قدمت لهم thème la collection ديالي la princesse orientale اللي حاولت نمزج فيها ما بين الاصالة والمعاصرة. استوحيت من les robes des princesses اللي دخلت فيهم la touche traditionnelle اللي كانت ديالي. هذه بالنسبة اول عرض هذه ديالك؟ اول تجربه ليا. اول تجربه. اول عرض ليا. نتمنى لك التوفيق ان شاء الله. ميرسي لاله. بعد غياب طويل على مدينة قنيطره، شحال هادي ما غنيت، ولكن اليوم كما كنت متوقع الجمهور اكثر من رائع. وكنبغي نشكر فندق اكوا ويف على الاستقبال الرائع، كنبغي نشكر المنظمين كاملين على الحرفية ديالهم، كان كلشي في المستوى الكبير، la scène، le son، الجمهور كان مرتاح، هذا هو اللي كيبغي اي artiste. فانا دائما كنواعد ان شاء الله الجمهور القنيطري قريبا un grand concert غيكون هنايا في اكوا ويف باذن الله، وتبارك الله عليكم، كل عام وانتم بخير. bonsoir، السلام عليكم، معكم زكريا بوشامه، مسؤول استقبالات فندق ويز اكوا بارك في مدينة القنيطره. يعني كي شفتوا اليوم كان الحفل داز يعني في المستوى الكبير، وكيف ما كنا كنشاهدوا بان كان الحضور يعني كثير والحضور ديال الفنانة. اللي معروفين في الساحة الوطنية والساحه العالميه. يعني هذا شرف لينا كمدينه ديال القنيطره، وشرف المراة المغربيه بصفة عامه، وشرف حتى القفطان المغربي. L'événement اللي دار اليوم في مدينة القنيطره وتشريف لهذه المدينه، وكذلك المراة المغربية والقفطان المغربي اللي معروف في جميع الدول في العالم حاليا. وكذلك هو بمناسبة في الافتتاح الرسمي للقاعه الاكبر قاعة في مدينة القنيطره، قاعة حفلات من فاخره وهي الافضل والاكبر في مدينة القنيطره. وهذا الشيء كان بحضور فنانين وازنين في هذه المناسبه، على ذكر السي حاتم عمور، كذلك وليد الفنان الشعبي وليد الرحماني، وكذلك المغني المطرب المغربي عبد العالي انوار، donc سفير الاغنية المغربيه. وهذا الشيء بطبيعة الحال هو لا يزيد مدينة القنيطره الا فخرا، ولا يزيد كذلك فندق امواج ويفز اكوا اوتيل الا تقدما ملموسا منذ افتتاحه سنة 2021. السلام عليكم، معكم أميمة الزيح، موديل. دوزنا اليوم défilé زوين بزاف، كانوا فيه مجموعة من الفنانين وكذلك مجموعة من العارضات، كانوا كلهم متألقات تبارك الله عليهم، وإن شاء الله نتمناو كي جاتك التجربه؟ تجربة زوينة بزاف، ولكن ماشي هذه أول تجربة ليا، ولكن كان اليوم ال défilé différent بزاف، كان داكشي زوين بزاف.